الحمد لله رب العالمين. حاضرون في طوبى وأتحدث فيما بينكم عن الإسلام. يتوضأ المسلم في اليوم 5 مرات للصلاة، يضيف إلى ذلك الغسل لنظافة الجسم كله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. أما بعد، أيها الحاضرون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسمي طوبى، أنا من منجير، وأنا أدرس في الصف الثاني العربي، وأتحدث فيما بينكم عن الإسلام والطهارة. فيا أيها الناس، دعا الإسلام إلى النظافة والطهارة. قال تعالى: إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. وقال الرسول صلى الله عليه وسلم: الطهور شطر الإيمان. وأنزل الله الماء من السماء ليتطهر به الإنسان. قال تعالى: وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به. وحث الإسلام المسلم على النظافة جسده وملبسه ومسكنه والبيئة التي يعيش فيها. ومن المعلوم لديكم يتوضأ المسلم في اليوم 5 مرات للصلاة. قال الرسول صلى الله عليه وسلم: لا يقبل الله صلاة بغير طهور، كما يتوضأ لأداء عبادات أخرى مثل قراءة القرآن والطواف حول البيت. وعند الوضوء يغسل الإنسان وجهه ويديه ورجليه. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين. إن الوضوء نظافة مستمرة للجسم يتكرر في اليوم كثيرا فيزيل الأوساخ. وهذا أيضا معروف لنا أن المسلم لا يكتفي بالوضوء وحده لأننا مسلمين، بل يضيف إلى ذلك الغسل لنظافة الجسم كله. فيا إخوتنا وأخواتنا، قد فهمنا بآيات مختلفة وأحاديث متنوعة أن النظافة ضروري لرزق الرحمن مع صحة الإنسان، فأدام الله علينا النظافة. أكتفي بهذا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.